أهلا بيكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن أعراض انقطاع الدورة الشهرية، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بيكم. سن اليأس هو أحد المراحل التي تمر بها المرأة عند وصولها لسن معين، حيث يتعرض الجسم مع التقدم في العمر إلى عدة تغيرات هرمونية تؤدي إلى انقطاع الدورة الشهرية، وبالتالي توقف قدرتها على الإخصاب، مما يؤثر على نفسية المرأة ويزيد من تقلبات مزاجها وكذلك شعورها بالاكتئاب. وفي هذا الفيديو سنعرفكم على أعراض هذه المرحلة وكيفية علاجها. نبدأ أولا بمرحلة ما قبل انقطاع الدورة الشهرية، حيث تعتبر هذه المرحلة مرحلة انتقالية لوصول المرأة لسن اليأس، حيث ينزل فيها آخر حيض لها، كما تعد دليلا على التقدم بالعمر وقرب انتهاء سن الخصوبة أو القدرة على الإنجاب، وتكون قبل 2 أو 5 سنوات من الوصول إلى مرحلة الانقطاع الكلي، بحيث يكون متوسط عمر المرأة غالبا 47 عام. وننتقل الآن إلى أسباب انقطاع الدورة الشهرية. أولا، انخفاض وارتفاع مستوى الهرمونات الأنثوية، فمع تقدم المرأة بالعمر تضعف قدرة المبيض لديها على إنتاج هرمون الاستروجين، مما يضعف من قدرتها على الإنجاب. ثانيا، استئصال الرحم والمبيضين، حيث تصل المرأة إلى سن اليأس في حال تم استئصال الرحم والمبيضين معا، وقد لا تمر بالمرحلة الانتقالية في هذه الحالة. أما إذا تم استئصال الرحم وحده فإن ذلك لا يعني الوصول لسن اليأس، لأن الحيض لا زال يقوم بوظيفته الأساسية، وهي إنتاج البويضات وهرموني الاستروجين. ثالثا، كسور أو فشل المبيضين، وهو عدم قدرة المبيضين على القيام بوظيفتهما، وهي إنتاج الهرمونات الأنثوية، كما تلعب قلة المناعة والعوامل الجينية دورا أساسيا في الإصابة بهذه الحالة. وأخيرا، المعالجة الكيميائية والإشعاعية، حيث تحدث مع المرأة التي تتلقى علاجا كيماويا أو إشعاعيا أعراضا مشابهة لانقطاع الدورة الشهرية، ومن الممكن أن تحدث هذه الأعراض بعد مرور نصف سنة على انتهاء العلاج. والآن نأتي إلى أعراض ما قبل انقطاع الدورة الشهرية، حيث تعاني المرأة من عدة أعراض تظهر عليها نتيجة انقطاع الدورة، وهي كالآتي. أولا، هبات الحرارة، وهي عبارة عن ارتفاع الحرارة ما بين 2 إلى 4 دقائق في منطقة الوجه والصدر، ثم تنتقل لجميع أعضاء الجسم، ويصاحبها الشعور بالقلق والتعرق والقشعريرة، وكذلك زيادة في ضربات القلب. ومن الجدير بالذكر أن المرأة تتعرض لهذه الهبات أكثر من مرة في اليوم، خصوصا خلال الليل، كما تستمر معها لمدة 5 سنوات. ثانيا، اضطرابات النوم، بحيث لا تستطيع المرأة النوم بشكل متواصل خلال الليل، وذلك بسبب هبات الحرارة والشعور بالقلق. ثالثا، جفاف المهبل وانخفاض الرغبة الجنسية، حيث يؤدي ضعف قدرة المهبل على إنتاج الإفرازات الأنثوية إلى إصابته بالجفاف، كما أن انخفاض هرمون الاستروجين يؤدي إلى ضمور الغشاء المخاطي المحيط بالمهبل، وبالتالي ضموره، وهذا الضمور يؤدي إلى شحوبه، وبالتالي تعاني المرأة من الألم أثناء حدوث علاقة، مما يقلل من رغبتها الجنسية. رابعا، مشاكل في الجهاز البولي، حيث تعاني المرأة من عدم الشعور بامتلاء المثانة، مما يؤدي لانخفاض تدفق البول وزيادة الشعور بالحرقة. خامسا، آلام في المفاصل، حيث تعاني المرأة في هذه المرحلة من ألم في مفاصلها، خصوصا إذا كانت تعاني من السمنة، حيث أن الألم مرتبط بانخفاض نسبة هرمون الاستروجين. وأخيرا، آلام في الثدي، حيث تصاب المرأة في بداية المرحلة بزيادة الحساسية في الثدي، ويعود ذلك بشكل رئيسي إلى انخفاض نسبة الهرمونات الأنثوية لديها. وينصح الأطباء في هذه الحالة بإجراء فحص الثدي للتأكد من أن الألم الناتج ليس نتيجة الإصابة بسرطان الثدي. ننتقل الآن إلى مرحلة ما بعد انقطاع الدورة الشهرية، حيث تصل المرأة لهذه المرحلة بعد مرور سنة كاملة على آخر مرة نزل فيها دم الحيض لديها. وفي هذه المرحلة تتوقف قدرة المبيضين على إنتاج البويضات، كما تضعف قدرتها على إنتاج هرمونات الأنوثة. أما عن أعراض انقطاع الدورة الشهرية فتعاني المرأة في هذه المرحلة من الأعراض الآتية بالإضافة إلى الأعراض السابق ذكرها. ونبدأ أولا بالصداع النصفي، حيث يحدث اضطرابات في البصر وزيادة الحساسية للضوء، إضافة إلى الشعور بالألم في جانب واحد من جوانب الرأس، ويرتبط هذا المرض بالانخفاض الشديد في نسبة هرمون الاستروجين. ثانيا، ضعف الذاكرة، حيث تفقد المرأة قدرتها على التركيز، كما أنها تصبح كثيرة النسيان وتزيد احتمالية إصابتها بالزهايمر. ثالثا، الإصابة بالاكتئاب، حيث تزداد مزاجية المرأة في هذه المرحلة
المرحلة، كما تزيد حدة اكتئابها في فترات الصباح وهي تقل مع مرور الوقت. رابعا، هشاشة العظام، فتقل كثافة العظام لدى المرأة بعد مرور 2 على انقطاع الطمس لديها. خامسا، الإصابة بأمراض الجهاز الدوري، حيث يؤدي انخفاض هرمون الاستروجين إلى زيادة كمية الكوليسترول الضار وانخفاض كمية النافع منه، مما يزيد من خطر الإصابة بأمراض الأوعية الدموية وأمراض القلب. خامسا، زيادة كتلة الجسم، حيث يزيد وزن المرأة بنسبة 20% في هذه المرحلة، وفي حال لم تأخذ علاج هرموني تكون الزيادة في الدهون على حساب العضلات. سادسا، التغيرات الجلدية، حيث تصيب المرأة أضرار في الأنسجة المنتجة للكولاجين في الجلد، مما يؤدي إلى تجعده. ثامنا، فقدان التوازن، حيث يحدث اضطراب في توازن المرأة نتيجة انخفاض نسبة هرمون الاستروجين لديها، مما يعرضها لخطر الوقوع وبالتالي حدوث كسور في العظام. تاسعا، الإصابة بمرض النقرس، ويرجع السبب الرئيسي للإصابة بهذا المرض إلى زيادة كمية حامض اليوريك، وبالتالي تتكون بلورات وتتراكم في المفاصل، ويحدث ذلك نتيجة اختلال مستوى هرمونات الأنوثة. وأخيرا، عدم التحكم بالبول، وتحدث هذه الحالة بسبب فقدان الأحليل والرحم لمرونتها، مما يؤدي إلى الشعور المفاجئ في الرغبة بالتبول، كما أن القدرة في السيطرة عليه تقل عند الضحك أو السعال أو حمل الأشياء الثقيلة. والآن ننتقل إلى علاج أعراض انقطاع الدورة الشهرية. في الحقيقة لا يوجد علاج لانقطاع الدورة الشهرية، حيث أن هذا الانقطاع مرتبط بتغيرات بيولوجية، والعلاج يكون عادة للأعراض ومضاعفاتها، وهم نوعان. أولا، العلاج بالأدوية عن طريق جرعات من عقار هرمون الاستروجين أو الاستروجين الموضعي على شكل تحاميل مهبلية، أو عن طريق الأدوية المضادة للاكتئاب، حيث تساهم في التخفيف من الشعور بالهبات الساخنة المسؤولة عن تقلب المزاج والشعور بالاكتئاب، أو العلاج بالأدوية المضادة للصرع، وهي تحد من الإصابة بالهبات الساخنة في الليل. ثانيا، العلاج بتغيير نمط الحياة، وذلك عن طريق تخفيف الملابس أو الجلوس أمام المروحة في حالة الإصابة بالهبات الساخنة. ثانيا، اختيار الملابس القطنية خصوصا أثناء النوم. ثالثا، الإكثار من تناول المشروبات الباردة التي من شأنها تخفيف الحرارة أثناء الهبات، كما تخفف من جفاف المهبل. رابعا، تجنب الأطعمة المتبلة والحد من شرب القهوة والشاي والكحول وكذلك التدخين. خامسا، عمل تمارين الاسترخاء قبل الذهاب إلى النوم. سادسا، الحصول على الدعم النفسي والعاطفي وتفهم الحالة. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آراءكم في التعليقات.